في هذا المطعم الخوت كيسبوك، كيعايروك، تيلوحوا عليك الماكلة وكيكتبوا لك شي حاجه، تيعايروك فيها وتيقول لك خصك تلبسها، يلوحوا عليك الزبال. شو الخوت؟ با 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 با، شكون جا عندنا؟ جا، شكون جا عندنا؟ جا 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 جا. اني ها عبدو، كشي بخير؟ صحة، مزيان، مالين الدار. شنو فيها اخي عبدو اليوم؟ كلشي river walk. ها الخوت، نمشيو للواد. من جينا جا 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 جا. سلام. العز خويا انس الغزال. من الكبار. ياك الحبيب، فين نمشيو اليوم اخي انس؟ غادي نمشيو لل centre-ville. غادي نديرو un déjeuner في الواد. اها، في الواد. في الواد. باش معنا سيدي علي البوغوس. يا سيدي. هاد الواد هذا راه خصو vlog بوحدو. ها انتم الواد الخوت كي داير. المهم تنديروا له شي vlog يكون. احنا هبطناكم لتحت كاع. المهم الخوت، هاد البلاصة اللي جينا ليها اليوم نقصيو فيها من خونا اللي واقف هنا يعطيكم الاخبار. هاد البلاصة الخوت، الا شريتي شي حاجة كتجي كتاكل هنايا، ولكن راه تيعايروك. شوف كيفاش لاحوا علينا الموني، قال لك هاك طلب الزمر اللي بغيتي. اش بان لك السي انس؟ فينا سبان. يشبعوا فينا سبان. رياضيه. ياك؟ قال لك قاده تزمر راسك. المهم ال concept ديال هاد البلاصة هادي الخوت هو انهم تيعاملوك بدون احترام. ال resto كي دايرة، داكشي زعما يا كول يسير في حالك، زعما ما كاينش داك الصواب والادب. هذا هو ال concept ديال هاد البلاصة. يلا الا حتى لينا الزمر، شنو بغيتو؟ No, you're not ready? Okay. I don't know about them. I think they're thinking about the sampler, but I don't know exactly what I get. So it's who's gonna pay for the combo platter? Because y'all said separate tray. يلا شكون غيخلص؟ You wanna get tea, right? You wanna get your own. You're gonna get a combo. You're gonna get a combo. Let me see. شخلعك هذا راه. Okay صافي، sampler. There's like 406 people. Correct. You wanna share it? Okay, let's share it together. Okay, I know it. Both of y'all. You can share it. Sampler. Oh yeah. Okay الخوت، مع ال plat كبير غنحاولوا اننا نقسموه انا والسي علي الزين. Okay، لا شكرا لا شي حاجه. We're gonna do a burger with no bacon. Thank you. نجم الزمر. يلا. It's okay. I'm not gonna pick the shit up. Where you guys from? Morocco. Why are you guys here? We live here. You live here, so why are you? Vloggers from Morocco. You're vloggers. I'm vlogger. Pretty famous. Yeah. A little bit. Little famous. A little famous from where you're from. Okay. What's your name? MEMED. What's your name? Suffer for her. Okay. Let's see. Right now I'm sharing on Facebook. Right for this stupid video right here. Yeah. Did you eat that big old hot dog? What is My that? friend, it's some Moroccan food. It's barbecue mixed with some. It's like a mixed grill in a sandwich. So now y'all live here? You live Yeah. here too? والخوت هما جابوا القص. You wanna get something else? Some appetizers? I think I'm good. Thank you so much. Yeah. الله السي علي. ذوقوا هذا الخير هذا. لوحت عليك غاي. يلا سي. Plus هذا الدجاج ناجتس، هذا شنو؟ قرعه. مع القرعة هذه. Okay، pickles. المهم الخوت، انس ضرب الساندويتش اخي، بصحتك وراحتك. بسم الله. Cheese هذا؟ Sauce. Honey mustard. Honey mustard. That's pickles, that's not ماشي قرعه. نشوفوا شنو هو هذا العجب. اوه، زوين. Cheese. لازم اللي تيديروا هذا. شنو تيديروا؟ هادشي ديال. كاتشوب وسميت. تيزوقوا الدري بيض عندنا اخاي، الدري راه غزال. ندوق الدجاج دابا حاليا. هادو نعطيهم 6 على 10، هادو ديال ال cheese نعطيهم 8. وين وين؟ ودابا الخوت نجربوا الدجاج. ايوا هادو كاين ال wings، كاين الجناح وكاين الفخاد. هذاك بلاتي، انا جاي عندك. زوين زوين. Wings. I like it. مزيان الخوت. راه نتيستيو ال chicken هذا. ايوا، تبارك الله. ماشي ال wings. زوين. Five. Yeah. مزيان. Five. هو علي مالش كتبات له. Bald over there. Wait، الشيف موحى، ها هو الشيف موحى كيضرب لينا، شنو ضربنا؟ البرجر. شو الشيف ديالنا الزين تا هو. ارا نشوف شنو غادي يديروا لي انايا. So ugly the wind even won't blow. قالت لك انت خايب بزاف، حتى البرد ما بغاش يجيني. You were so nice to us. Ain't I? Yeah. Have to be. We expected something more than this. I mean, especially to him, you being just honest. ها انتم الخوت ظلموني. دابا شو قالت لك؟ الريح ما بغاش فيا الحال. شو الريح؟ هاي طاحت. كاين الريح، قال لك ما كاينش الريح. كاين اخويا الريح ولا ما كاينش الريح؟ كاين الريح. كاين الريح. لوحوا عليك الزبال. شو الخوت، حاجه سميتها الاحترام ما كايناش. شنو كتبوا لك اخاي انت فوق راسك؟ كتشمو بحال هاد النوع خانز ديال جيلي. ديال الجيل. شنو كتبوا لك انت فوق راسك؟ والله ما عرفت شنو بحال تشم بحال واحد cheese. كتلصق بحال like a burger، بحال دابا بحال هكا. هاديك كتبوا لي انا انت خايب، حتى الريح ما بقاش يدوز من حداك. ولكن الماكله ديالهم شحال تعطيها على 10؟ And 6. 6. شحال تعطيها انت على 10؟ غندير معاهم زوين انا، واخا عايروني نعطيهم 6. نشوف اخويا، شوف، نشوف اخويا، شوف ولا ها. ايوا الله يسامح، صافي شت اخويا، استقطع معاك الفلوس كتب. الحمد لله. واش تلاحظوا واحد الحاجه الخوت؟ ان في ميريكان اي حاجه كبيره، الحجم ديالها كبير. شو دابا العصير اللي عاطينا قداش. الله يعطيهم الصحة الدراري ناضي. المهم الخوت، نتمنى هذا الفيديو يكون عجبكم ونشوفكم في الفيديو الجاي.